تنحدر الفنانة هيا مرعشلي لأسرة فنية عريقة، وتعتبر من فنانة سورية صاعدة، إلا أنها لا تحمل الجنسية السورية. وتعتبر مرعشلي من أكثر الفنانات السوريات والعربيات استقطاباً للمعجبين، بسبب ما اعتبره الكثيرين أنه عائد لجمالها الطبيعي بالإضافة لأدوارها الجريئة. هيا مرعشلي ممثلة لبنانية ولدت في دمشق بسوريا. في العام 2003 قدمت أول أدوارها التلفزيونية حينما كانت طفلة في مسلسل أبو المفهومية، وعرفت بشكل أكبر بعد مشاركتها بمسلسل جلسات نسائية. قدمت عام 2011 دورا هاما من خلال مسلسل صيعين ضيعين، ثم قدمت مسلسل حارة الطنابر أوراق بنفسجية عام 2012، وهو العام الذي لعبت فيه أكثر من شخصية، وحازت خلاله لقب أفضل ممثلة صاعدة حسب استفتاء موقع ستار تايمز لعام 2012. وأجرى فريق ميديا فوكس بحثا على الإنترنت لرصد أهم المعلومات المثيرة للجدل حول الفنانة الشابة هيا مرعشلي. أهم معلومات عن هيا مرعشلي: 1. عائلة فنية. تنحدر الفنانة هيا مرعشلي من عائلة فنية عريقة، فهي ابنة الفنان طارق مرعشلي والراحلة رندة مرعشلي وحفيدة الفنانة ناهد الحلبي. 2. المحيط الفني بالشابة هيا مرعشلي أكسبها فرصة كبيرة ومهد لها الطريق لدخول الفن من بابه العريض. 3. الدور الأول. كانت أول مشاركة للفنانة هيا مرعشلي في مسلسل أبو المفهومية في عام 2003، حيث كان عمرها آنذاك 6 أعوام. 4. شخصية حادة. تظهر مرعشلي على شاشات التلفاز وكأنها صاحبة شخصية حادة، كما أنها تبدي في تصريحاتها رغبتها بالعزلة ورفض الزواج. 5. التفكك الأسري. أرجعت بعض المصادر المعنية بأخبار أن شخصية هيا الحادة تعود لكونها عاشت حالة للتفكك الأسري، حيث كان والدها طارق ووالدتها رندة مطلقين. 6. إطلالات جرئية. في كثير من الأحيان تسببت ملابس هيا مرعشلي الكثير من الانتقادات لها من قبل شريحة واسعة من الجمهور، وعلى وصفها بأنها مثيرة وقصيرة وضيقة. 7. الجنسية. الفنانة السورية هيا مرعشلي لا تحمل الجنسية السورية، بالرغم أن والدتها سورية وتشارك بشكل مستمر في الدراما السورية، وهي تحمل الجنسية اللبنانية من والدها الفنان طارق مرعشلي، وهذا بسبب القانون السوري الذي لا يمنح الجنسية إلا للمولودين من أب سوري. 8. مثلية الجنس. لاحقت الفنانة هيا مرعشلي الكثير من الاتهامات التي تقول بأنها مثلية الجنس بسبب تصريحات لها حملت أكثر من معني، إلا أن هيا تنفي الموضوع. 9. الزواج. لاحقت الشائعات الفنانة الشابة هيا مرعشلي حول ارتباطها بالفنان يامن الحجلي والفنان مازن عباس، بالإضافة إلى خطبتها من المطرب نصيف زيتون، إلا أن هيا نفت جميع هذه الأنباء، مؤكدة أنها مجرد شائعات ليس أكثر.